أن يبارك لك في أهلك وفي مالك وفي ولدك، وأن يحقق لك مرادك، وأن يسعدك الله سبحانه وتعالى في الدارين، في الدنيا والآخرة. اللهم آمين. أسأل الله العظيم رب العرش العظيم أن يجعلكم أجمعين أصحاب القلوب البيضاء والأيادي البيضاء اللي ساهمتوا في هذه الحلقة وفي حلقات يا باغي الخير أقبل. أسأل الله العظيم رب العرش العظيم أن يجعلكم ممن قال فيهم وجوه يومئذ ناظرة إلى ربها ناظرة. اللهم آمين. اللهم آمين. أهل الخير والعطاء، شكرا من القلب لكل من استمع، لكل من ساهم ولو بالقليل في رسم الأمل والفرح في حياة المحتاجين. بفضل الله ثم بفضلكم اقتربنا من تحقيق الهدف للطفلة الصغيرة التي نطمح إليها، وما زال أمامنا المزيد لنعمل معا ونسابق إلى الخير من خلال التواصل على 801. لا ننسى نشكر ضيفنا العزيز أبو بكر محمد سعيد الذي كان معنا اليوم، أسهم بحضوره وكلماته في إيصال رسالة البرنامج. بارك الله فيك أستاذ أبو بكر. جزاك الله خير. كما نشكر أخونا جهود الطيبة أستاذ عمران العلي المخرج الذي أبدع كعادته. وهذه تحياتي عبد الله الزرعوني، تحياتي لكم جميعا. نلتقيكم باذن الله في الحلقات القادمه، ومعنا معنا المزيد من الحالات التي بحاجه لدعمكم. شكرا لكم. يا باغي الخير أقبل. المحتاجون حول العالم ينتظرون يدا بيضاء تغدق عليهم، فيا من أتقن لغة العطاء كن ممن يرسم البسمة على وجوه الضعفاء. زكاتك وصدقاتك هي يدك الحانية التي تصل لكل محتاج، تصلهم من خلال برنامج يا باغي الخير أقبل. يا باغي الخير أقبل. هذا البرنامج برعاية الإحسان الخيرية. أقدم لكم الموجز الدولي. قال المتحدث باسم وزارة الخارجية القطرية